خاوتي السلام عليكم، j'espère تكونوا كاع غاية. عادي خوكم من الجزائر زبير فوزي، برك نحكوا على كواليس تاع الفيزا تاع امريكان. انا واحد من الناس ما كنتش كاع باغيها وما كنتش باغي نروح عليها وعطاوهاني. انا نبكي على الالمان، نبكي pays scandinaves قراب لاباس. وين فيزا امريكان ما تسحق لا شطارة ولا تركب في حماره ولا تسوق طيارة. عادي تكون âgé شوية، ماشي نقولوا 18 عام، تكون عندك 25 27 طلع. صحيح حكينا على l'âge، هذه l'âge. اللبسه ما يهمش، تروح بكاسكيطه ولا تروح ببرويطه ما يهمش. هذه الزوجة الثالثه. واش تعمر؟ ما تبانيكيش. واش تعمر في ال DS 160؟ حفظوا، parce que علاه؟ الا ديت الفيزا غادي ديك les paroles ولا speech اللي قلته غادي تقولها عند l'agent تاع l'immigration. كيما انايا عسكري وخدام شركة، قلت لهم عسكري خدام. ما نغبنش. زيد نهضروا على حاجة شابه اللي نصحونا عليها في الاولى، ال reservation booking. لازم تخلص l'hôtel تيالي هنا كاع، ماشي l'hôtel، سرير برك. ما تقولش اوتيل، قول bedroom، single bedroom. شحال سقام لك؟ واحد 50 ولا 40 دولار. سبعة اضربها تدير 10 ايام، تدير 10 ايام ودير زوج تاع بلايص. par exemple تجي نيويورك ما ديرش مانهاتن وديك الصوالح غاليين. انت روح لاستوريا، روح نيو جيرسي ولا نيو يورك ولا كلامي. هادو ثلاثة ديرهم. هذيك كواليس تاع الفيزا. Bon، كي تجي هنايا الا ما عندكش ركزه، ما عندكش la famille، ما تعرفش، وشوف في l'agent تاع l'immigration attention، تقولوا نعرف واحد، غير تقولوا نعرفو يقول لك اعطيني ال numéro تاعو ولا اعطيني l'adresse. ما تعطيلوش، يدير لك مشكله، يدير لك مشكلة حبيبي. هذه قلناها. واش ما تقول في ال DS 160 في ال consulat في البير تقولها هنايا في المطار، فهمني؟ هذه كملنا معها. زيد côté تاع الدراهم، لازم تجيب معاك دراهم، لازم على الاقل خاوتي، مانيش نقول لك زعما 60 مليون، خاطر كي تجي غادي تنخلع. سي وين لقيت مركز، انا كي جيت هنا ما لقيت حتى واحد، ما نكذبش عليك، à part هادو 2 jours. واحد خير بين مع السكري، كنت خدام مع بيتيارت، كنت خدام مع في الصحراء، باسالي واحد للسيد، عاود باسالي واحد اخر. الحمد لله راني كاري هنايا، راني كاري هنا. راك تشوفوا هذا ما يخلعكش كاع، هذا كاع ما يخلعكش. كاري فيه ب 35 دولار، ماشي 35 دولار، راه فيها 220 220، راه فيها 660 والخمسه، ما نحكي لكمش. راهي فيها واحد غالية غاليه، واحد 600 الف ولا لليلة. هنا على الاقل على الاقل على الاقل عندك 6 ملايين هنا، زير روحك ال maximum، فهمني؟ ما تقولي نجيو على ربي، على بالنا بلي على ربي خوتي، على ربي هنا ولا في البلاد غير كيف كيف، هنا ولا هنا في البلاد على ربي. كان يجي يقول لك منا وتمحن، هذه ماريكان كبيره، اللهم فلان، فهمتوا خوتي؟ كبيرة امريكا كبيره، قادر يجي قلبه قادر منا، فهمني؟ تحسي كيف. ولازم لك toujours toujours لازم لك المركز والدراهم، لازم واحد يعرفك واحد. الرسول صلى الله عليه وسلم نهار اللي بقاو مكة 13 واحد شا قال لهم؟ اذهبوا الى ملك الحبشة هناك ملك لا يظلم عنده احد. و toujours toujours دير ربي في خاطرك. واش انا امريكان وندير دراهم ومن ما عندك ما دير خويا، ما دراهم دراهم وين كاين؟ بزاف كاين في الجزائر دراهم. علاه الدولة غنية والشعب فقير؟ الدولة دايرة دراهم تاع الشعب. تخيل نتايا 50 مليون نسمه ما عندناش كاع، ما ندوش كاع chômage. هذاك هو دراهم يدوهم، هم يدوهم وليداتهم يحوسوا بهم في امريكان منا. شنو نقول لكم اخوتي؟ ربي يحفظكم. عطيتكم الكواليس تاع هذا الكواليس. وبداني هذا الفيزا انا دومونديتها من قهوه، ما كانش هذيك تاع كيما نسمعوا في ال social media ونسمعوا في ال travel agency، وواحدة مخرجه صدرها وواحد داير منقوش غير تامنه باش يرسو دراهم من لا لا، دومونديتها في قهوة عادي، قهوة شعبية عادي. خوتي الله يحفظكم والله يقدركم. وراه عندي page تاعي في اليوتيوب، انا جديد، انا jamais درت فيديو، درت فيديوهات في الجزائر، بصح تاع الجزائر تاع طرقان، طريق كي دايرة، بلايص بعاد قراب، les risques. بصح هنايا راني درت على بالي غادي تزير قلبك هنا. الرسول صلى الله عليه وسلم كي دايرو تزير قلبه، ما بالك انت في بلاد الناس. وهنا ما كاينش وريني واعطيني ارواح. ماشي نقول لك اودي you have to talk in English perfect، no. ارواح في الشاوميه، تعرف على الافعال تاع الشاوميه في المطار، gate number، البوابة من وشوية شويه، فاهمني؟ الدخلة ما غاديش تدخل لك هنايا، غادي تعيي لسانك، فاهمني؟ وتجيب portable وتجيب chargeur تاعك ونوصيك تجيب تقاشرك معاك، تقاشير تجيب حتى 10، حتى slip short، ال underwear هادو جيبهم. جيب شامبو، جيب زوج coupons، جيب هادو الصوالح. شوف غادي غير تجي تشريهم غادي تندم، تقول واش قال لي جوني تيارتي، تندم. جيبهم معاك خويا، ما كاينش اللي يديهم لك. ما تجيبش كابه كبيره، جيب كابه غير صغيرة ميني ودير فيها صوالحك، وجيب زوج تريكوات فيستا وزوج تاع les survêts، وجيب حاجة تبدل بها، وجيب معاك claquettes. صاي خويا، بالك تحقر slip short راه يدير 40000، هنا يدير 10 دولار، هنا يدير 220000. ها 220 الف، قادر روح روح اشتريه من السوق وجيب قاشير معاك وجيب tricot sport روح. I'm coming, I'm coming, okay. صاي خوتي، الله يحفظكم، كاش حاجة ولا راه مول l'appartement عيط انا مش عارف علاه. الله يقدركم، يسامحوني، سلام. كاش حاجة ولا ارسلوا لي في الفيسبوك جوني البرتو، JHONNY البرتو، تلقاني مع لي واحد handicapé عبد هذا جاري. الله يحفظكم.